لو مهتم بالجديد والمفيد في عالم التطبيقات اشترك في قناتي وانا هقولك وظيفة كل تطبيق، مزايا وعيوب. تطبيق الحلم دريم بتاع ام بي سي مصطفى الأغا، تطبيق محمله مليون مستخدم. طبعا بيبقى وسيلة سهلة للثراء السريع. تكسب مليون جنيه او مليون دولار. تبقى حاجة جميلة جدا، تجاوب على مجموعة أسئلة زي زمان كده. كان جورج قرداحي من سيربح المليون، نفس النظام برضو. بس المشكلة هنا ان التطبيق مش بيعتمد على ان هو يقدم حاجات زي كده للناس، مثلا مجموعة ام بي سي، لا، ده منك ومن غيرك، بياخد منك تشحن عشان توصل لمراحل متقدمة في التطبيق اللي انت قدامك دوت، وتدفع 100 دولار في الشحنة او 200 دولار عشان توصل للمليون دولار اللي انت عايزهم. فالتطبيق بياخد منك ومن غيرك ومن غيرك ومن غيرك، وعامل بروباجندا كبيرة لنفسه على قناة ام بي سي. والمشكلة الكبيرة بقى ان التطبيق نفسه فيه مشاكل كتيرة جدا في السوفت وير بتاعه والبروجرام بتاعه، بحيث ان انت تيجي تسجل دخول ما يرضاش يسجل، ما يبعتلكش رسالة التفعيل عشان تقدر تسجل. لو عمل تحديث ممكن يطلع ومتنفعش تخش تاني، حتى وانت معاك ذهبيات او شاحن او وصلت الليفل كبير في التطبيق. التطبيق زي ما بقولك محمله مليون واحد مش عارفين حاجة. انا بنصحكم اللي هيحمل التطبيق يبقى عارف اللي هيحصل له، ان هو يشحن كتير، ان ممكن اي تحديث يفصل كل اللي هو عمله وما يعرفش يخش على حسابه تاني، ويبقى مضطر ان هو يعمل حساب من جديد. لو ما كنتش اعرف التطبيق قبل كده ولا ظروفه ومشاكله، شير ولايك وسبسكرايب للقناة، واستناني تاني في تطبيق جديد.